مرحبا أصدقائي، كيفكن؟ اشتقت لكم قد الدنيا والله كتير كتير. حبيت أعملكم هذا الفيديو هيك الصبح صبح عليكم، وأتمنى لكم نهار حلو، وانتو دايما ببالي عطول. بدي اياكم تنتبهوا على حالكم، وبدي فرجيكم السمكات تبعولي. شوفوا ليكو كبرت لهم الاكواريوم حتى ينبسطوا، حطيتهم هيك برا. صار لي تقريبا شهر حطيتهم برا، صاروا يعني صار في عندي حيوانات غير نونو عندي السمك. وليكو نباتاتي رواق. البونسيانا ماتت، ما قدرنا، صار في شوية هيك ظروف ما قدرت اهتم فيها وماتت مسقيطة. كان شتاء مع انه، بس مسقيطة وما كان عم يجي عليها مية الشتاء، ماتت. الله يرحمه، ما بيأثر، اللي عملها بيعمل غيرها عادي. في عندي سمكة حبلة، ها هي هاي حبلة. وهيك خبروني انتو كيفكن. عن جد مشتقت لكم كتير والله. هلا الصبح وهيك حبيت هيك قلت بدي اعمل لهم فيديو واقول لهم انه انا مش ناسيتهم، انه انا اذا الله راد رح ارجع على القناة ورح ارجع التزم معكم باذن الله. نفسيتي صارت احسن بكتير. ليكو السمك عم ياكلوا لي ايدي. وشو كمان ما عم بعرف احكي، نسيت التصوير صراحة. انتبهوا على حالكم وبرجع لكم ان شاء الله. في عندي كذا شغلة بدنا نعملها مع بعضنا، هي عن جلد النمر. بدنا نزرع جلد النمر، وبدنا في عندي ال avocat هاي كمان. عم صور بالطول على اساس reel، بس هيئتني رح نزله فيديو. وينها وينها؟ هون. شوفوا قديش صارت هاي. شلتها من البرميل لانه كانت عم بتموت، فرجعتها على المي. بدنا نرجع نزرعها بقلب تراب، بس تراب خفيف حتى ترجع شوي شوي نعود جزرة من المي على التراب، لانه دغري حطيتها بتراب دبلت ما قدرت تمتص منيح. فبدي اشوف تربة تكون هينة على الجزر حتى لدغري تمتص الجزر، يمتص من التربة. شو بدي اخبركم كمان؟ اشتقت لكم كثير وحياة الله، ما لي قلب سكر الفيديو. شو بدي اخبركم؟ شو بدي اخبركم؟ انا منيحة الحمد لله. ما بعرف يعني هذا الفيديو طلع هيك معي فجأة وعفوي، بس بدي اقول لكم انه بحبكم كثير، وشكرا لكل حدا سأل عني. صرنا رفقة انا وياهم. شكرا لكل حدا سأل عني واستفقدني وتذكرني، وانه ما نسيتوني. بحبكم كثير كثير قد الدنيا. يلا بشوفكم ان شاء الله بفيديو ما بعرف اي متى، بس مش رح طول حتى نرجع للقناة ونتسلى، ما بعرف بشو، بس بدنا نتسلى بشي يعني. يلا bye.